السلام عليكم ورحمة الله. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. طبعا في درس النهارده هقول لك ازاي ان انت تصلح الاسكويجي اللي احنا بنسحب بيه على الشابلونه اللي احنا بنستخدمه في طباعة سلك سكرين. الاسكويجي دوت انا كنت عملت له درس ان انت ازاي يعني تشتريه او تجمعه وبيتكون من ايه بالظبط. الدرس دوت موجود عندي على القناة. طبعا في درس النهارده بقى هقول لك لو الاسكويجي دوت مثلا باظ منك ما ترموهوش، لا هنستعمله تاني. وانا هقول لك في درس النهارده ازاي تصلحه وازاي ترجعه لكنه جديد بالظبط. الاسكويج اللي احنا بنستخدمه في الطباعه اللي هو بيبقى موجود على الشابلونه او اللي بتسمى الشاشه الحراريه دوت، لو باظ او حصل له تلف مثلا في الجلده اللي هي بتسحب الحبر ما ترميهاش، لا انا هقول لك ازاي تصلحها وازاي ترجعه لكنه جديد بالظبط في الفيديو دوت. بس قبل ما نبتدي في الفيديو، لو انت لسه جديد في القناه ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وهنيجي مع بعض دلوقتي هنعرف ازاي ان احنا نصلح الاسكويجي اللي احنا بنستخدمه في طباعة سلك سكرين. ما ترميش اي حاجة، اي حاجة انت ممكن تستفاد بيها يعني تعمل لها مثلا ايه اعادة تعيين من جديد، ان انت بتصلحها من جديد وتشغلها برضو من جديد. هنيجي مع بعض دلوقتي هنعرف ازاي ان احنا نصلح الاسكويجي، وخليك معايا ويلا بينا. ورجعت لكم تاني وهعرفكم في درس النهارده ازاي ان احنا نرجع الاسكويجي او الاسكوجي. انا بسميه اسكوجي او المسمى بتاعه اصلا الصح اسمه الاسكويجي. تمام. الاسكوجي دوت ده اللي احنا بنستخدمه طبعا في طباعة سلك سكرين واللي احنا بنسحب بيه الحبر على الشابلونه. وعرفنا في الدرس اللي فات ازاي ان احنا اول ما بنجيبه جديد وازاي ان احنا نركبه وبيتصنع من ايه بالظبط. طبعا الفيديو دوت موجود عندي على القناه ازاي ان احنا بنركب السكويج دوت وبيتصنع من ايه. وطبعا احنا عرفنا ازاي بيتم تركيبه او تصنيعه وعرفنا كل حاجه فيه. ويا ريت اللي ما شافش الفيديو يراجع على القناه وهيلاقي الفيديو موجود بالكامل موجود عندي على القناه. هنيجي نركن دلوقتي. طبعا ده اسكوج جديد. طبعا كلامنا النهارده على الاسكوج دوت. الاسكوج ده قديم، الاسكوج ده انا شغال بيه قديم. بس طبعا انت لو عندك الاسكوج القديم ده وعندك فيه مشكله في الجلده اللي فوق ديت او فيها مثلا تقطيع كده زي ما انتم شايفين كده، مش عارف هتبان معاكم في الكاميرا ولا لا، في تقطيع اهوت في الجلده وساعات بتقطع معايا وانا شغال. فالمشكله دي لها حل، والحل دوت انا هقول لك عليه دلوقتي. ان الجلده ديت ما ترماش ولا الاسكوج ترميه. يعني واحد يجي يقول لي دلوقتي طب انا هغير الجلده دي هترميها، هقول لك لا، الجلده دي بيبقى سعرها غالي شويه فانت ما ترماش خالص. هقول لك على الحل الصح دلوقتي اللي انت تعمله. انك اول حاجه لو انت عندك سكوجي زي دوت ومتثبت بالمونتال من الجهتين نفس ده بالظبط، عشان في سكوجي بيدخل فيه الجلده ديت في الخشب نفسه وبيتعمل بمسامير، ده ما ينفعش نفسه تاني. فانت الاحسن انك بتشتري السكوجي اللي احنا اتكلمنا عليه دوت، اللي بيبقى يد خشب والمونتال. الالمونتال ده ماسك على الجلده نفسها. تمام. ده يعتبر احسن حاجه. عشان هقول لك يعني هقول لك دلوقتي على الحاجه مثلا المفيده ليك انك لو اشتريت الاسكوج اللي زي ده او ده. تمام. طبعا احنا هنكمل كلامنا دلوقتي ان الاسكوج دوت ما ترموش خالص لو في اي مشكله في الجلده. وهنيجي مع بعض دلوقتي هقول لك على الحل اللي انت هتعمله عشان ترجع الاسكوج ده زي ما كان. هكون مجهز جنبك مفك وهتشوف المسامير ديت اذا كانت صليبه او عاده، وتجيب مفك دوت وتفك المسامير دي. تمام. هنيجي نفك المسامير مع بعض اهو. يا دوب بس ايه، هتفك حاجه بسيطه كده زي ما اتكلمنا. المسامير ديت ما تبقاش متقرطه قوي. وهنيجي نفك المسامير اهو. المسامير دي بتبقى مسمارين، مسمار وصامولة قصاد بعضها. مبيبقوش مسمارين قصاد بعض، هي بتبقى مسمار وصامولة. انت لو لاحظت دي الصامولة اهيت، دي الصامولة بيخش فيها المسمار وده المسمار اهو. الاتنين دول بيعشقوا في بعض كده. تمام. هنيجي نفك اخر مسمار اهوت. طبعا احنا بعد ما فكينا المسامير اهوت هنيجي دلوقتي بقى نتكلم على الحل الصح انك ترجع السكوج دوت جديد زي ما كان والجلده سليمه زي ما كانت. طبعا انت لو خدت بالك السكويجي لسه ماسك زي ما هو، يعني بعد ما احنا فكينا مسامير ماسك زي ما هو. طب ماسك ليه؟ ان في حبر ناشف ما بينه وبين الالمونتال ده، حبر في النص اهوت ناشف في الجلده وناشف في الالمونتال ده، فبيخلي السكويج كله ماسك في بعضه. طب هنفكه ازاي؟ هتيجي تجمد عليه كده شويه. تمام. لو جمدت عليه شويه اهوت هتلاقي الالمونتال بيفك. لو تيجي بالمفك وهنيجي نقلبه مفك عاده وهنيجي نعمل كده اهو.
اعمل له نظام قرصة كده عشان يفك من بعضه. هو لازم يبقى قافش جامد عشان هو بقاله كتير، يعني ايه، شغالين بيه، بقالنا كتير شغالين بيه وما فكناهوش من بعضه، فالحبر بيبقى ماسك ايه في الحاجات دي. طبعا احنا بعد ما فكناه اهوت، كل الحبر اللي هو ناشف دوت حاول تشيله بالقطر. القطر ده خلي بالك منه. وهنيجي نشيل الحبر اهو، ده كله حبر ناشف اهو. طبعا ده مش الشغل القديم، لو خدت بالك ده كله حبر ناشف اللي بيقع ده. ونضفها كويس اهو. الحاجات دي طبعا لازم انا اشاركها معاكم عشان ايه، تاخد خبرة ويبقى المعلومة لنفسك، وما تحاولش تخسر كتير في الشغل اللي انت بتعمله. طبعا احنا عرفنا ان الاسكوجي اهوت من يد خشب، مكوناته من يد خشب وقطعتين الالومنيا اللي هم بيمسكوا الجلدة دي. طبعا دلوقتي انت لو لاحظت احنا بعد ما فكينا الجلدة برضو في حبر ناشف موجود على الجلدة اهو، طبعا بالقطر بس بالراحة عشان الجلدة ديت خفيفة. ونيجي نشيل الحبر ده كده، بس طبعا بالراحة عشان الجلدة خفيفة جدا عشان ما تقطعش معاك. انا يعتبر كده نضفتها تمام. طبعا انت لو خدت بالك الجلدة مقسومة لونين. ليه لونين؟ عشان الحتة اللي هي اللون الغامق اللي فوق ديت، دي الحتة اللي انا كنت شغال بيها على طول، والحتة ديت اللي كانت متدارية في الخشب جوه، اللي كانت ورا الالومنتال. فلازم أن تغير اللون بالطريقة دي كده عشان ايه بقى، المخفف والحبر والكلام ده كله بيغير من لون الجلدة. تمام. احنا طبعا الحتة اللي فوق دي اللي بايظة، الحتة اللي فوق دي اللي بايظة. طب هنعمل فيها ايه؟ كل اللي عليك هتيجي تقلبها كدهوت، دي الحتة اللي كانت جوه، دي اللي كانت جوه في الالومنتال، هتيجي تخليها هي اللي هتشتغل بيها بعد كده وتسقط ديت في الايه، في الاسكويج. يبقى احنا كده عرفنا ان الجلده معموله من ناحيتين، خلي الناحيه اللي بايظه ديت جوه والناحيه السليمه دي بره. كده احنا عرفنا ان الجلده ديت ممكن تستعملها تاني، دي سليمه زي ما دي سليمه اهيت ما ترميهاش. تمام. دي اللي بايظه خلي ديت يمت جوه، هنعرفها دلوقتي ازاي. هنيجي نجمع الاسكويجي، نيجي نجمعه مع بعض اهوت. طبعا عرفنا طريق ازاي ان احنا نجمعه في فيديو موجود عندي على القناه. طبعا هنخلي الحته اللي بايظه دي خليها جوه كده يمه الخشب. تمام. وهنيجي نثبت اهو. طبعا انت لازم تخلي بالك من عدله الالمونتال نفسه عشان الاخرام ما تبقاش قصاد بعضها. هنيجي نجيب الجلد اهوت والحته القديمه دي تدخلها جوه كده. تمام. وهنيجي نقفل عليها بالزاويه التانيه اللي هي الالمونتال دي اهوت. تمام. احنا كده خلينا الحته اللي كانت جوه دي، المنطقه دي او الحته الجزء دوت دي اللي كان جوه غطسان جوه سليم زي ما هو. تمام. بعد ما قلبنا الجلد دوت هنيجي ندخل الجلده دي قوي كده ونحطها على الخشب اللي جوه كده. ماشي. لازم تخليها ايه، مظبوطه. وتبتدي ان انت تحط اول مسمار، بس ما يكونش على الطرف، خليه في النص كده من اي ناحيه. هنيجي اهوت نقفل. تمام. اجي اقلب بس المفك، وهنيجي على تاني مسمار بس نتاكد ان الجلده ما تخرجش بره اهوت. اهم حاجه خليك ماشي معايا واحده واحده عشان كل المعلومات ديت هتفيدك، والمعلومه دي ليك. تمام. انا لما بقول على معلومه بقولها للكل، ما بخليش فيديو مثلا خاص لحد، عشان انا بحب اعلم ان الدنيا كلها ايه تعرف، او اللي عايز يتعلم يبقى عارف لنفسه.
بنحط اخر مسمار اهوت. الحاجات ديت يعني بتبقى سهلة، بس طبعا ايه مع الشغل وايدك لما تكون في الشغل تبقى عارف كل حاجة، وبعد كده بتبقى الدنيا سهلة، وبإذن الله الدنيا هتحلو معاك. والمشروع ده جميل جدا ومربح جدا. بس طبعا انا بكلمك كده عشان انا طبعا انا شغال في الحاجات ديت، ببقى مجرب، فانا لازم أنا اقول لك على الحاجة. لو حاجة وحشة ليك انا هقول لك وحشة، لو حاجة مفيدة انا طبعا ايه كل اللي انا بشرحه ده يعتبر مفيد. طبعا احنا كده هنقرط اهوت، بس ما نقرطش قوي. طبعا احنا ما بنقرطش قوي ليه؟ عشان يعتبر ما احنا لو جينا قرطنا قوي ممكن اليد بتاع الاسكويج نفسه تتكسر. تمام، عشان بيبقى ليها زاويه المونتال كده ماسكه على الخشب، بس عشان الاسكويج ما يحصلوش حاجه انت بس ايه يا دوب بتديها قرصه بسيطه كده. طبعا الاسكويجي رجع زي ما كان اهوت، يعتبر كده انت جايب جلده جديده، ويعتبر اللي جوه دي كده بايظه كده خلاص، احنا ملناش دعوه بيها. لو دي باظت يعتبر انت هتغير الجلده كلها. بس طبعا ايه ديت طبعا الحته اللي جوه اللي باظت معايا اللي كانت بره ديت قعدت معايا بقالها 7 سنين. تمام. طبعا انا بعد ما قلبت الجلده دي كده الجلده بقت جديده معايا زيرو يعتبر. بص لو خدت بالك اللطرف بتاعتها سليمه و10 على 10 اهوت، وتشتغل معايا والدنيا تبقى تمام وهتبقى حلوه باذن الله. تمام، احنا كده رجعنا السكويجي زي ما كان. تمام كده السكويجي القديم رجعناه زي ما كان. تمام، بكده احنا عرفنا ازاي لو انت عندك سكويجي قديم وعايز ترجعه جديد زي ما هو كده، احنا عرفنا الطريقه. تمام، انا خليتها ايه كل حاجه واحده واحده كده عشان تعرفوها لنفسكم. طبعا السكويجي الجديد السكويجي كده انت لو لسه مبتدئ في المشروع لازم تبقى عارف ايه مكوناته وازاي بيتركب، والفيديو موجود عندي على القناه. طبعا احنا كده خلصنا درس النهارده، ولو انت لسه جديد في القناه ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وبكده هنكون خلصنا درس النهارده. كان معكم طه رمضان، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.